Salut alaikum, donc d'ailleurs l'univers plus, première année collège, la leçon 6, la page 85. Donna les exercices de la page 84, le parallélisme et la perpendicularité. D'abord, on va la page 85. Exercice 7. Donc, pour chacune des figures suivantes, il y a deux figures. Je normalement les deux figures, on a deux droites. Les deux droites. sont إذا كاين واحد لونغل دغوا بيناتهم يعني خاص يكون هنا اونغل دغوا غير باش نرسم دو دغوات بيربونديكولار كنرسم دو دغوات بيربونديكولار دونك D1 et D2 وعندنا في لا فيغور هذه لا فيغور 1 في لا فيغور 2 اشنو عندنا دو دغوات بهذا الشكل هذا هما les deux droites اللي عندنا D1 et D2. Pardon. نبداو بلا فيغور 1. قال لك les droites D1 et D2 sont-elles séquentes؟ واش كيتلاقاو D1 et D2؟ Oui, elles sont séquentes حيت كيتلاقاو في واحد البوان هنا. Donc la réponse 1, oui. La deuxième question, les droites D1 et D2 sont-elles perpendiculaires؟ علاش ما درتش هذيك؟ دابا هادو ما غاديش نعتبرهم انا بيربونديكولار ولكن حيت هما دايرين لينا اونغل دغوا يعني غادي نعتبرهم بيربونديكولار. Donc la réponse 2, oui. Les droites D1 et D2 sont-elles parallèles؟ Donc directement كنجاوب non. علاش؟ حيت لي دو droites ملي كيكونوا سيكونت ما كيكونوش باراليل. إلا كانوا باراليل ما كيكونوش سيكونت سيرتو إلا كانوا ستريكتومون باراليل. هنا نمشيو لا فيغور 2. لي ميم كيسيون. لي دو droites D1 et D2 sont-elles séquentes؟ بزاف منكم عاوتاني غيقولوا non, elles ne sont pas séquentes ولكن انا غنقول لكم elles sont séquentes. علاش؟ حيت هذا وهذا ماشي باراليل. يعني إذا طولنا D1 وطولنا D2 حيت لي دو دغوات لا دغوات راه ماشي بالدركة نقدر نطولو كيما بغيت ونقصرو كيما بغيت. إذا إلا طولنا هذا وطولنا هذا غيوليو سيكونت. دونك لا ريبونس 1 سي وي. La réponse 2. Les droites D1 et D2, la question 2. Sont-elles perpendiculaires? Non. حيت واخا غيتلاقاو ما كاينش اونغل دغوا بيناتهم ما كاينش الزاويه قائمه donc elles ne sont pas perpendiculaires. Les droites sont-elles parallèles? Non. حيت كاين غيقول لك لا هادو باراليل الا كانوا سيكونت ما غاديش يكونوا parallèles. Donc la question 3 c'est non. Donc ils ne sont pas parallèles. غنمشي l'exercice 8. فهاد لا فيغور هنا هذه هي لا فيغور قالوا لينا observe la figure ci-dessus et donne les longueurs égales. يعني شنو هما لي ديستونس اللي هما متساويين. عندنا اذا كنشوفوا بالكوداج هذا الكوداج اللي كيديروا ماشي غير كنجيو نقول انا باش نقول هذا وهذا بالذات ما يمكنش. هذا دابا اف بي مع اف بي جي ما غاديش نقول متساويين. اللي متساوي هما هادو. اذا كاينه ا اشنو كاين هنايا كاينه اي دونك كاينه لا ديستونس ا اي كتساوي لا ديستونس اي بي حيت قالوا لي هاد الشطط راه متساوي. اذا لا ديستونس ا اي ما كندير لك خوشي حتى حاجه ايكال اي بي. كاينين عاوتاني هادو ا جي مع ا اف. ا جي لا ديستونس ا جي ايكال لا ديستونس ا اف. وكاينو هنايا واحد الكود حنا شفتوه دونك اي جي ايكال اي اف. اي جي ايكال اي اف. واللي كيهمني بزاف من هاد ليكزارسيس هي لا كيسيون بي. Fais deux phrases vraies en utilisant le mot milieu. بغينا deux phrases يكون فيهم milieu. قلنا اي ا اي ايكال اي بي. Donc et milieu donc et le milieu de AB. AG égale à F. Donc A est le milieu de GF. A
et le milieu de GF. ولكن علاش قلت لكم مهم عندي هذا السؤال هذا؟ كي دابا اللي غيشوفني بديت هكا غيمشي يدير اي جي ايكال اي اف، دونك اي لو ميليو دو جي اف. واش اي عندنا اي جي كتساوي اي اف، ولكن واش اي ميليو دو جي اف؟ نو. اذا لا ريبونس سي نو. علاش هذا قلت ميليو هذا لا؟ حيت هنا اي ا ايكال اي بي، ولكن اي كاينه في لو سيغمون ا بي، خصها تكون ابارتي، يعني دو كونديسيون باش يكون ميليو. La distance EA égale la distance FB n'est pas suffisante باش نقول بلي اي ميليو، خاص يكون اي ابارتيان. هنا عاوتاني ا ابارتيان جي اف، ولكن اي باردون هذه جي اذا خصني ندير جي اف باش ما نخربطكمش. جي اف égale جي جي. G n'appartient pas au segment GF et G n'est pas le milieu de GF. هادشي اللي بغيتكم تشدو مزيان، مهم عندي هاد القضيه هادي في هاد ليكزارسيس. غنمشي ليكزارسيس 9. اذا ليكزارسيس 9 ما عطاونا حتى شي فيغور، كلشي حنا اللي غادي نديرو. هنا غنبداو نطورو شويه كيفاش كنديرو لا فيغور انطلاقا من التكست اللي عندنا حنا تما. اذا ليكزارسيس 9 غنبقاو غادي شويه بشويه لا فيغور. قالوا لي تخاصي ان سيغمون ا بي، اذا غناخذ واحد لو سيغمون ا بي. ودائما ننصحكم في الورقه ولا في الدفتر خلي لي سباس في جميع الجوانب باش تي غتزيد شي حاجه تلقى فين تزيدها. اذا غنجي ندير هنا نحط لو سيغمون، هما راه حددوا لكم تما. اذا لو سيغمون ا بي فيه 5 سنتيمتر، ولكن انا ما احترمتش كبرت لو سيغمون باش يبان لكم. نتوما خصكم ما تفوتوش 5 سنتيمتر، اذا تقريبا قد هكا. هذه هي 5 سنتيمتر ا بي. اذا بغيتي دير ا هنا وهنا بي ولا ا وهنا بي ماشي مشكل. On note M le milieu du segment A. إذا خاصني le milieu du segment A. أنا غنهز كنفضل دائما الكومبا باش ندير لو ميليو ديال لو سيغمون. اذا كنحط هنايا كندير واحد لاخر هنا، كنجي لهنا عاوتاني كنهز لا ريغل وكنجي ندير دونك بحال غندير لا دوارت، ولكن انا اللي بغيت غير الميليو. ميليو سي ان بوان. اذا شنو مسمينها هي؟ مسمينها ام. ندير هنا ام ونحيد هادو. M le milieu de AB. Quelle est la longueur AM? Place ce point M sur la figure. إذا هنا أنا صبغت رسمت لا فيغور هي الأولى. قالوا لك لا لونغور AM. AM شنو هي AM؟ ياك قلنا M milieu يعني لا ديستونس AM هي لا ديستونس AB. إذا AM égale AB sur 2. La distance, le مسافة AM هي النص ديال AB. Donc égale à 5 sur 2 égale à 2,5 cm. يعني la distance AM هي 2,5 cm. C. Sur son dessin, Fatima marque un point N, les points A et alors le milieu du segment BN. شوفوا معايا مزيان. لو بوان ا خاصنا هنا ان، ولكن كنقرانا في خاص كلها علاش كنبدا نستوعب. خاصنا لو بوان ان، ولكن شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا ا اي لو ميليو دو سيغمون بي ان. كاين اللي غيمشي يدير يقول لك راه هذا هو لو ميليو، ما قالوش لنا الميليو ديال ا بي. لو سيغمون بي ان ا هو الميليو ديالو. اذا شنو غادي ندير؟ غنمسح هنا دابا، يعني الا كانت هنا اميليو يعني ان غتكون في شي بلاصه هنا. غنزيد نطول هذا لو سيغمون هذا، نطول هذا ياك، غنزيد نطولو ما غاديش كاع نحبس، غنبقى غاديها ونطولو مزيان ما عنديش مشكل حيت حنا كنرسمو بالكريون. نتوما راه كتستعملوا الكريون. كنهز دابا اذا ا بي حيت ديما ا خصها تكون محدوده، اذا هي ا بي غنعبر باش يكون ا
ميليو دو بي ان، إذا خص تكون المسافة بين أ و بي هي المسافة بين أ و ان. إذا غنحط هنا أ، نحط بركان هنا باش نهبط وندور. إذا هذه هي لو بوان ان. تقدروا ديروها نتوما بلا غير بلا ما تستعملوا لو كونترول كيما كنفضل دائما. إذا ملي كنوصل هنا كنحيد هادشي اللي تزاد وكنحط هنا لو بوان ان باش يكون عندي أ ميليو دو بي ان. ردوا البال مزيان. قال لك كيلي لا لونغور أ ان، إذا لا ديستونس أ ان شنو هي؟ قلنا أ ميليو دو أ بي. إذا المسافة أ ان هي المسافة أ بي إيكال لا ديستونس أ بي، و أ بي قالوا لنا فيها 5 سنتيمتر. إذا نحط أ ان فيها 5 سنتيمتر وغنديرو ان في لا فيغور. L'exercice 10 signes de segments qui ont le même milieu. إذا deux segments يكون عندهم le même milieu. اش كنقصدو ب deux segments عندهم le même milieu؟ باش ما نعاودش الخدمة غنخلي هادو سيغموني في l'exercice 10. دابا سالينا l'exercice 9 l'exercice 10. ملي كنقصدو كاين اللي كيمشي يدير واحد لو سيغمون اخر هنا ويدير ليه ميليو كيسحب ويجاوب على لا كيسيون. لا، قال لك يكون عندهم لو ميم ميليو. دابا هاد لو بوين هذا هو الميليو ديال اب. بغيت واحد لو سيغمون اخر يكون عنده هذا هو الميليو ديالو. اذا شنو كندير؟ كندوزو من هنا نديرو كيما بغيت، مثلا هاك ولا هاك، ولا المهم يكون دايز من هنا. هانتوما كندير واحد لو سيغمون وباش نتاكد باللي عنده هنا ميليو. اذا غنحط مثلا الكومبا هنايا ونعبر مثلا هاد المسافه هادي ونجي لهنا باش يكون ميليو. اذا جبتوني هو هذاك. حتى الا كانت تزاد راه كتنقصوه حيت ما قالوش شنو هما لا لونغور ديال لو سيغمون، يعني درتيه كبير ولا صغير المهم يكون هذا هو الميليو ديالو. اذا هذا هو لو سيغمون اللي طالبين منا، يعني ماشي ضروري نسميوهم، نقدروا نخليوهم هكا. نقدر مثلا ندير هنا سي دي. اذا هذا لو سيغمون سي دي. هاد لي لو سيغمون عندهم لو ميم ميليو. غنمشي ليكزارسيس 11. ليكزارسيس 11 عطاوني واحد لا فيغور قالوا لي لا كيسيون 1 بلاسي لو بوين جي كي ابارتيان على droite دي. على droite دي اذا نحطو فيما بغيت ياك، ولكن لا خصني نسالي نكمل لا فراز. كي ابارتيان على droite دي et qui est aligné avec E et F. Deux conditions. يكون في لا droite دي ويكون اليني مع او اف. يعني الا درنا داك لو بوين اللي سميتو جي او اف خص يكونوا في لا ميم دوات. كيفاش غندير؟ عندي دو كونديسيون. نشوف بعدا هنا دوزيام كونديسيون يكون مع او اف اليني، يعني غندير المستوى على دوات او اف هو نرسمو على دوات او اف كي باس بار او اي اف. غنزيد نطولو. علاش غنطولو؟ باش نوصل لديك لا دوزيام كونديسيون. باردون. اذا عندي هنا لا دوات دي هي هادي مزيان. هنا كتحل هذاك لو بوين اللي بغيت يكون في لا دوات دي ويكون اليني افيك او اي اف هو لو بوين دانترسيكسيون دي دو دروات. اذا هو هذا لو بوين جي او اف اليني و جي appartient à la droite D. إذا هنا عطيتهم بجوج، عطيتو لهذا وعطيتو لهذا. لا دوزيام كيسيون قال لك بلاسي لو بوين L كي appartient à la droite D عاوتاني et qui est aligné avec F et H. F H. إذا أول حاجة غنديرها نرسم لا droite F H هو كي باس بار F et H. Pour appartient à la droite D, et then c'est le point d'intersection. Voilà le point, le point L. Donc L, H, F sont alignés et L appartient à la droite D. غنمشي l'exercice 12. هذه هي لا فيغور. إذا غنزيد في لا فيغور غنزيدهم عندكم بأن هنا كاين أونغل دروا، هنا كاين أونغل دروا، هنا كاين أونغل دروا. إذا
لان هاد لي سامبل مثلا هذه الا ما كانتش اونغل droit ما يمكنش ليا نقول واش بيربونديكولير ولا نو. اذا لا ريبون اللي قال لك اوبسيرف لو ديسين سي سو بي كومبليت با باراليل او بيربونديكولير. Donc, il y a une remarque, mais nous rien marqué si aucun des deux symboles nous convient. Il y a une question qui est le chi khawi. Maintenant, AC et BC. La droite AC et la droite BC. Donc, ils sont AAC et BC. Qui est l'angle droit, donc ils sont perpendiculaires. La droite AB et BD. AB. كاين هنا واحد ما كاين حتى شي بوان ا بي اي بي دي. واش كاين هنا اونغل دروا حيت البوان دانترسيكسيون هو بي. اذا ها ا بي ها بي دي كيتلاقاو هنا ماشي اونغل دروا. دونك ils ne sont pas perpendiculaires. Est-ce qu'ils sont parallèles? Non, حيت كيتلاقاو دونك ils ne sont pas parallèles. اذا ما هم perpendiculaires اي ني parallèles. يعني شنو غنديرو؟ غنخليوها خاويه. دونك ا سي ا بي نخليوها ما نديرو فيها حتى حاجه. دونك نورمالمون ils sont 50. CE et AD. CE et AD. هاد CE la droite CE ولا droite qui passe par C. IE et AD. إذا غتزيدو هنايا حيت كاين واحد لا droite تزيدو لونغل droit. قلنا هادو لي دوني ماشي زدناهم من عندنا. لي دوني خصهم يدارو في لا فيغور. دونك CE et ED sont perpendiculaires en E. يعني كيتلاقاو في E وكاينه angle droit, donc CE et AD sont perpendiculaires. Les deux droites, CE, AC et AD. Donc AC et AD, AC, AD. Elles ne sont pas parallèles, elles ne sont pas perpendiculaires. حيت فين كيتلاقاو؟ ها AC, ها AD كيتلاقاو في البوان. وما كاينش angle droit. حيت لونغل دروا من هنا حتى لهنا ولكن بين هذا الغوات وهذا هاد الزاويه هذه ماشي قائمه. دونك ils ne sont pas parallèles, ils ne sont pas perpendiculaires. La droite FE et EC. FE, donc le point F je crois في la figure غادي تكون هنا. غنديرو هنا FE FE هي هذه EC هي هذه. Donc, elles ne sont pas parallèles et elles ne sont pas perpendiculaires. Les deux droites, EC et AB. Donc, AB et EC. EC perpendiculaire هنا وهنا هي اللي قرينا في الدرس شنو هي؟ إذا كانوا deux droites perpendiculaires à une même droite. دابا هنايا هذا perpendiculaire وهذا وهذا perpendiculaire هنا حيت كاينه هنا اونغل دروا. دونك هاد الجوج هادو غادي يكونوا باراليل. دونك AB باراليل AEC. اذا غتكملوا نتوما بلا ميم مانيير. لي بيربونديكولير كنديروا هذا باراليل كنديروا هذا حتى واحد فيهم كنخليوه خاوي. اشنو هو الهدف ديالي من هاد ليكزارسيس؟ واضح، هو ان droite عندها بزاف ديال السميات. مثلا هنايا قال لك comment peut-on nommer les droites F et G. فين هو droite F؟ هو هذا نقدر نسميه لا droite F، نقدر نسميه لا droite EC. إذا EC حيت دايز من E و C، إذا هذا لا droite F ونقدر نسميه لا droite EC. لا droite G، هذا لا droite G هو هذا حيت هي G. هذا لا droite G نقدر نسميه AF حيت دايز من AF. نقدر نسميه اف او حيت دايز من اف و او. نقدر نسميه ا او. هادو كلهم سميات ديال لا ميم droite. اذا بغيت نسميه اللي بغيت سا ديبون ليكزارسيس وعلى حسب اشنو باغي انايا من ليكزارسيس. اذا غير باش تعرفوا هاد المعلومات يكونوا عندكم. في لا كيسيون دو قال لك سيت لي droites séquentes de la figure et leur point d'intersection. إذا لي droites séquentes كيكون عندهم ان بوان دانترسيكسيون نقطه تقاطع وفين كيتلاقاو. مثلا اذا قالوا لنا لي droites يعني كلهم لي droites اللي عندنا في لا فيغور كاين بعدا هذا مع هذا. كاين لا droite دي اي جي sont 50 en A. كاين لا droite دي et la droite E sont 50 en A. كاين لا droite G
et la droite E 150 en A, qui est la droite H et la droite D 150 en B, qui est la droite H et la droite H voilà, et la droite F 150 en C, qui est la droite F et la droite G 150 en E. هذا الشيء كله خصكم تكتبوه في la question. La question 3. Mesure l'angle de ABC, l'angle ABC. هذا هو لو سومي ديالها ملي كنقولوا ABC الراس ديالها هو B. إذا غنلقاو فيها 90 degrés. اشنو غادي نقولوا que peut-on dire des droites D et H, elles sont perpendiculaires. إذا نقدروا نكتبوها perpendiculaire, نقدروا نديروا D perpendiculaire à H. L'exercice 14 بحال 13 نتمنى انكم تستافدوا من هاد لي فيديو كاملين ديال الباراليليزم اي بيربونديكولاريتي. ودائما مع لينفير بلس كاين ليكزارسيس كوريجي تقدر تشريوه وتاخذوه غادي ينفعكم بزاف. نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في فيديو اخر.